السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلاب بريب 3 تالتة إعدادي مع مستر عمر عرابي. بصوا يا شباب، إحنا إن شاء الله هنعمل نظام مراجعة جامد جدا جدا جدا. عايزين نركز كده، هنفهم الساينس، مادة الساينس بشكل جميل ولطيف ولذيذ جدا. هنعمل مراجعة بشكل حل، وهنبتدي اول حاجه النهارده عايزين نشوف شكل امتحان نظام البوكلت الجديد. طبعا النظام بتاع البوكلت ده هو مفيد جدا، طبعا هيقلل المفروض نسبه الغش اللي بتبقى موجوده، وربنا يسامح الناس اللي بتساعد في الغش. فاتمنى ان الموضوع ده يبقى احسن وافضل للناس الكويسه اللي هي عايزه تجيب مجموع وتحافظ على مستواها وتعرف تقيم نفسها. طيب احنا اولا هنبتدي نشوف نظام البوكلت هيبقى شكله عامل ازاي، وده نموذج من محافظه القاهره. طبعا هيبقى الاجابه والاسئله في نفس الورقه، هنكتب طبعا اسامينا والمدرسه ورقم الجلوس والقصه دي كلها. وبعد كده هيبقى عندنا ورقه فاضيه، دي المفروض ان هي مش كاتب في حاجه، دي بتبقى في ظهر الورقه اللي هي بتاعت عليها الديتيلز، الاسامي والبيانات والكلام ده كله. تعالوا بقى نبتدي نشوف شكل الامتحان. زي ما انتم شايفين كده، هيبقى الكومبليت، هيبقى فيه اماكن يتحط فيها الاجابات في اي سؤال ايسي كويستشن، سواء بقى وات هابن او سواء جيف ريزون او سواء اي حاجه. الحمد لله بيكون فيه مسافه كافيه للسؤال. غير كده كمان بيكون في الاخر خالص طبعا اي بروبلم، اي مساله بيكون فيها برضو سبيسز زي ما احنا شايفين. طبعا ده التشويسز كلها بشكل منظم. في الاخر خالص كمان بيعمل ورقه كده فيها زي درافت، يعني احنا لو عايزين نكتب اي حاجه بنكتب في الدرافت او المسوده اللي هم عاملينها في اخر ورقه. وده بيبقى شكله امتحان لطيف ومنظم ان شاء الله، وكمان هيبقى اوضح لنا بحيث ان محدش ينسى سؤال وهكذا. تعالوا نبتدي نحل. عندنا اول سؤال واول امتحان عندنا هنا. طبعا question 1 بيتكلم complete the following. A is used to measure electric potential difference. طبعا احنا كنا بناخد في يونت 2 اول درس اللي هو بيتكلم عن الفيزيكال properties of electric current. اتكلمنا عن الالكتريك current intensity، واتكلمنا عن الالكتريك potential difference، واتكلمنا عن الالكتريك resistance of a conductor. فالمفروض ايه الميجرنج ديفايس؟ طبعا الجهاز اللي بيقيس الالكتريك بوتنشال ديفرنس ده اللي هو مين؟ اللي هو الفولت ميتر. فاول اجابه عندنا طبعا هتكون ايه؟ هتكون الفولت ميتر هو used to measure electric potential difference. طبعا كنا بنقيس الالكتريك كارنت انتنسيتي، قوه الكهرباء اللي ماشيه، اللي هي الكوانتيتي اوف تشارج اللي ماشيه في السكند، في الثانيه الواحده، بالاميتر، والبوتنشال ديفرنس بالفولت ميتر، والالكتريك ريزيستنس والمقاومه بالاوميتر. دي كلها اجهزه بنقيس بيها. طبعا كان في جهاز كمان رابع خدناه في الدرس ده اللي هو السلايدنج ريوستات، بس ده ما كانش بيقيس، ده كان بيعمل كنترول، بنقدر نستخدمه عشان نتحكم في الكرنت انتنستي، نزودها نقللها. وده كالسلايدنج ريوستات ده بيبقى موجود بقى في الاجهزه الكهربائيه زي التلفزيونات، المراوح، التكييفات، كل الحاجات اللي انا عايز اتحكم ازود الكهرباء او اضعفها بستخدم السلايدنج ريوستات. لكن اللي بيعمل ميجر طبعا عندنا اللي بيقيس الالكتريك بوتنشال ديفرنس هو الفولت ميتر. تاني سؤال بيقول لي at the beginning of the chemical reaction the concentration of the product is كام percent؟ طبعا احنا كنا بناخد في ال speed of chemical reaction اول حاجه ان at the beginning of reaction طبعا الرياكتنت هم اللي بيبقوا موجودين، فبالتالي الكونسنتريشن بتاعتهم 100 زي ما كنا بناخد على الاكزامبل بتاع النيتروجين بنتوكسيد N2O5 لما بيحصل له ديكومبوزيشن بيتفكك المفروض لنيتروجين دايوكسيد NO2 ويطلع الاكسجين جاز ايفولفز. ولما كنا بنعمل بالانس طبعا هنا في 2 نيتروجين، لازم يبقى هنا في 2 نيتروجين، فبحط هنا 2، وبالتالي عندي المفروض ان الاكسجين بقى عندي كام؟ بقى عندي هنا 5 اكسجين، وعندي هنا كام؟ عندي 2 في 2 ب4، وعندي كمان هنا المفروض 2 اكسجين، يبقى عندي 6. هنا في اكسجين 5، فبالتالي لازم برضو اعمل بالانس للاكسجين، وعشان ده اود نمبر، اي حاجه يا جدعان فيها في الايكويشنز رقم اود نمبر وعايز اعمل له بالانس طبعا لازم اعمل له باي 2.
فبالتالي هنرجع تاني لما احط هنا 2 يبقى انا عندي كده النيتروجين بقى كام؟ بقى 4. يبقى انا ال2 اللي انا حاططها في الاول دي هشيلها واحط بدلها ايه؟ واحط بدلها 4. طيب طبعا ال4 دي خلاص بقى عندي 4 نيتروجين و4 نيتروجين، عندي 2 باي 5، عندي كده 10 اكسجين، وعندي هنا 4 باي 2 ادي 8 و2 برضو ايه 10. دي كده بقت بالانسد. قلنا ان ات ذا بيجيننج في البدايه خالص مين اللي كان عندي؟ النيتروجين بنتوكسيد، فده 100. طيب during the reaction كان بيحصل ان البرسنتج نسبه النيتروجين بنتوكسيد دي كانت بتقل، وفي حاجات جديده ايه بتظهر، لحد ما اوصل لات ذا اند اوف رياكشن في النهايه خالص الاقي عندي ايه؟ البرودكت دول اللي هم بقوا 100 والرياكتنت طبعا بقى 0. يعني انا لما اجي ابص هنا at the beginning of chemical reaction في البدايه الكونسنتريشن بتاع البرودكت اللي هو الناتج ده مش هيكونوا موجودين في البدايه، يعني هيكونوا 0. ده كده question number 2. طيب iron rusting صدى الحديد is result of chemical reactions ايه بقى؟ احنا خدنا الايرون روستنج ده برضو في نفس الدرس بتاع السبيد اوف كيميكال رياكشن، وقسمنا الرياكشنز في عندنا حاجات فيري فاست سريعه جدا زي الفاير ووركس، وفي حاجات عندنا كانت سلو او ريلاتيفلي سلو بطيئه نسبيا بتاخد مثلا ساعه، اللي هي زي الايه؟ زي الرياكشن بتاع الكوستيك اويل، الكوستيك صودا طبعا الصوديوم هيدروكسيد NaOH مع الاويل عشان يدي لنا الصابون. فده كان ايه؟ بنقول ريلاتيفلي سلو بطيء نسبيا شويه. وكان في بقى رياكشنز فيري سلو بطيئه جدا بتاخد مانثز شهور، زي مين؟ زي الايرون راستنج. يعني هنا بيتكلم عن الايرون راستنج از ا ريزلت اوف ا كيميكال رياكشن، المفروض ده كان ايه؟ اوف اللي هو يعتبر فيري سلو، ده كان بطيء جدا. بياخد ايه بقى؟ ممكن اقول كيميكال رياكشن that takes بياخد ايه؟ او months several months. وبرضو عشان ابقى متاكد اقوم المفروض ان هم اكتب between brackets كده ان ده يعتبر very slow، ده بطيء جدا. كان في رياكشنز كمان عندنا بتاخد millions of years ملايين السنين، اللي هي ايه بقى؟ اللي هي الفورميشن بتاع البتروليوم ايه؟ اويل. فده طبعا كنا بنسميه تو سلو، يبقى كان في فيري فاست سريع جدا، وريلاتيفلي سلو، وفيري سلو، وتو سلو. خلاص؟ طبعا هنا الايرون راستنج بيتكلم يبقى ده اللي بياخد several months اللي هو يعتبر فيري سلو رياكشنز. ماشي. بعد كده نخش على what happens in the following cases. اول حاجه بيقول لك reducing the length of electrical resistance wire relative to current intensity. لما يقل طول الالكتريكال ريزيستنس واير السلك. طبعا احنا كنا بناخد ان الالكتريك كارنت هي بتمشي فين؟ في كوندكتورز، في اسلاك. طيب المفروض لو انا عندي ادي كوندكتور طويل وواحد تاني قصير، المفروض ان الالكتريك كارنت وهي ماشيه جزء منها خدوا بالكم بيحصل له لوست، بيفقد في شكل ايه؟ هيت، حراره. طيب والمفروض ان اكيد كل ما بيزيد اللينس بتاع الواير كل ما كميه الحراره هتفقد اكتر، يعني اكيد قوه الكهرباء ايه؟ هتضعف. زي كأن كده شخص ماشي، لو انا ماشي في طريق طويل اكيد هتعب هضعف، لكن لو هو طريق قصير اكيد خلاص همشي بسرعه او يعني همشي فبالتالي مش هتعب. نفس الفكره الالكتريك تشارجز، كل ما الطريق بتاعها يبقى اطول طويل يزيد، كل ما ايه؟ هتتعب هتضعف، الانتنستي هتقل، قوه الكهرباء اللي ماشيه هتقل. فعشان كده كان في انفرس ريليشن، علاقه عكسيه ما بين اللينس بتاعه الواير طول السلك والالكتريك كارنت انتنستي. يعني انا لو عندي سلك كوندكتور قليل كده يبقى الريزيستنس مقاومته قليله، فبالتالي الحاجه اصلا الالكتريك ريزيستنس هي حاجه بتعوق، هي اوبستراكشن ذات فيسز ذا الكتريك كارنت، حاجه بتقاوم الكهرباء بتضعفها. فبالتالي لو انا عندي بقى سلك قصير فده الريزيستنس المقاومه او بسميها الرخامه، الرخامه بتاعت السلك قليله، يبقى بالتالي خلاص الكهرباء هتمشي اقوى، فالالكتريك كارنت انتنستي ايه؟ هتزيد. يبقى هنا لما يقل اللينس يعني سلك قصير يبقى كده هيبقى كويس. ايه اللي هيحصل للكارنت انتنستي؟ طبعا يبقى هقول الالكتريك كارنت انتنستي انكريزز. الالكتريك كارنت انتنستي هيحصل لها ايه؟ هيحصل لها increases، هتزيد.
وخدوا بالكم كمان الريزيستنس دي كانت بتاثر على الكرنت انتنسيتي، وبعد كده الكرنت انتنسيتي ياثر على البوتنشال ديفرنس. يعني كده لو قال لي كمان ايه اللي هيحصل البوتنشال ديفرنس، هي كمان هتزيد. لكن الانتنسيتي والبوتنشال ديفرنس لو اتغيروا ياثروا على الريزيستنس؟ لا، ما كده انا لما ادي كهرباء اكتر، هو السلك ده مثلا هيطول زياده او هيقصر، ملوش اي علاقه. فعلشان كده كنا بناخد ان الريزيستنس بتبقى كونستانت، لو زاد او قل الانتنسيتي او البوتنشال ديفرنس ما بتتغيرش. الريزيستنس هي لما تتغير هي تاثر على الحاجات الثانيه، لكن الحاجات الثانيه ما تاثرش على ايه؟ على الريزيستنس. ماشي. نمبر 2 بيقول لك deficiency in growth hormone secretion from the pituitary gland during childhood. ايه اللي هيحصل لو نقص الجروث هرمون؟ طبعا من البيتيوتري جلاند في التشايلد هود. طبعا احنا عارفين ان البيتيوتري جلاند دي اللي هي الماستر جلاند، هي اللي كانت بتعمل كنترول وبتعمل طبعا سكريت شويه هرمونز عشان يعمل ريجوليت للاكتيفيتيز بتاعه الجلاندز الثانيه. ومن اهم الهرمونات اللي هي بتنزلها الجروث هرمون. طبعا ده بيساعد على الجروث، هو اللي بيتحكم في الجروث ريت بتاع البادي، البونز، العظم والماسلز واورجانز كتيره. طيب لو نقص الجروث هرمون يبقى كده الانسان مش هيكبر. يبقى هيحصل ايه؟ هقول ان the body stop growing، هيقف النمو بتاعه، وده بقى هيسبب ديسيز، مرض اسمه ايه؟ دوارفيزم. طبعا لما كان بيقل الجروث هرمون كان بيحصل دوارفيزم، ولما كان بيزيد كان بيحصل حاجه اسمها ايه؟ جيجانوتيزم، اللي هو بقى خلاص بيبقى عملاق، الجروث هرمون كتير كتير كتير، فعظمه ما شاء الله هيطول ويبقى طويل جدا. يبقى هنا البادي ستوبس جروينج، هقول so the person becomes a dwarf قزم. ده بالنسبه لايه؟ لو حصل deficiency، نقص في الجروث هرمون. طبعا ده بينزل في التشايلد هود فتره ايه؟ الطفوله. طيب نمبر 3 a person is exposed to frightening situations such as attack by a vicious. المفروض بقى vicious dog، يعني دلوقتي لو في واحد شخص كده اتعرض لموقف خطير جدا زي كانه كلب مفترس كده، ايه جري وراه، ايه اللي بيحصل؟ اول حاجه يا جماعه احنا بنشوف الحاجه دي بعينينا، خلاص انا شفت الكلب فانا اوريدي خفت، انا بخاف من الكلاب مثلا. فايه اللي هيحصل؟ العين هتبعت للبرين، البرين يبعت لمين؟ للبيتيوتري. ونركز جدا، البيتيوتري اللي هي تحت المخ اللي هي الماستر جلاند دي، قلنا اللي بتعمل اصلا اكتيفيشن لبقيه الجلاندز، بتصحي بقيه الغدد الثانيه. فتقوم بعت ايه بقى؟ ادرينال جلاند اكتيفيتنج هرمون، تبعت هرمون يصحي الادرينال جلاند. الادرينال جلاند اللي هي فوق الكدني تقوم عامله سكريت للادرينالين، الادرينالين ده بقى يروح للسيلز فيعمل ستيميوليتنج للاورجنز بتاعت البادي عشان تعمل ريسبوند، تستجيب للامرجنسي، لوقت الطوارئ او للخوف او للرعب او للقصه دي كلها. يعني ده اللي بيحصل بالظبط اول لما شخص يتعرض لاي موقف مخيف. ايه اللي بيحصل؟ اقول ان ذا pituitary gland هتعمل سكريتس، هتنزل ايه بقى؟ ادرينال جلاند activating هرمون. وبعد كده ايه اللي هيحصل؟ ادرينالين هرمون، الادرينالين هرمون طبعا is secreted، هينزل. وده بيعمل ايه بقى؟ او to stimulate body organs to respond، عشان تستجيب لايه؟ to respond to emergency، عشان تستجيب للايه؟ للطوارئ اللي ايه؟ الحاله الطارئه اللي حصلت دي. يبقى زي ما قلنا البيتيوتري هي اللي بتنشط بقيه الايه؟ الجلانس الثانيه وبتصحيهم. طيب جميل. بعد كده بيقول لي بقى explain with balanced symbolic equation the effect of heat، تأثير الحرارة على الحاجات دي. يعني طبعا احنا خدنا يا جماعة في أول درس، وده درس مهم جدا بيجي عليه حوالي ربع الامتحان. طبعا في 3 تايبس من الكيميكال رياكشن: ثيرمال ديكومبوزيشن
وقلنا سبستيتيوشن في منها سمبل ودبل، وفي عندنا اوكسيديشن اند ريدكشن رياكشن. مبدئيا كده عايزين نشوف ايه اللي هيحصل تاثير الحراره على المواد دي. الجرين كابر كربونيت، طبعا الكابر كربونيت عشان اكتب الكيميكال فورمولا بتاعته كابر سي يو كربونيت سي او 3. المفروض طبعا بعد ما بكتب اي كيميكال فورمولا ببقى حافظ الفالنسي. الكابر المفروض ان هو داي فالنت، والكربونيت دي داي فالنت برضه، فخلاص 2 و 2 بيروحوا مع بعض. طيب لما بنيجي بنعمل هيتنج لازم اعمل ارو كده وفوقيه تراينجل. ايه اللي بيحصل؟ على طول قلنا في الكبر كربونيت والكبر هيدروكسيد والكبر سلفيت، الكبر يقوم واخد اكسجينيه واحده من الثلاثه. يعني دلوقتي عندي 3 اكسجين نقص واحده اديها للكبر، يعني كده الكبر هياخد اكسجينيه CuO، ويتبقى ايه؟ كربون واثنين اكسجين، يعني هيطلع كربون دايوكسيد. طبعا ده الكبر اوكسيد هو ليه طلع كده؟ عشان ده دايفالنت وده برضو ايه؟ دايفالنت. طبعا ده جرين كبر كربونيت يقوم مديني مين؟ بلاك كبر اوكسيد، ويطلع كربون دايوكسيد جاز ايه؟ ايفولفز. وطبعا الايكويشن دي بالانسد. يبقى هنا خدوا بالكم في اي سؤال وات هابن او جيف ريزون في اي رياكشن لازم اكتب الايكويشن، حتى لو ما طلبش بناخد الدرجه على طول. يعني انا لو عندي هنا كبر كربونيت طبعا باي افكت اوف هيت هيديني كبر اوكسيد وده لونه بلاك، ويطلع مين؟ كربون دايوكسيد. طبعا كنا بناخد ان الميتال اوكسيد ميركوريك اوكسيد اللي هو كان ريد يدينا ميركوري اللي هو سيلفر ويطلع اوكسجين، وخدنا الكبر هيدروكسيد اللي هو كان لونه بلو برضه باي ثيرمال ديكومبوزيشن يديني كبر اوكسيد بلاك وكان بيطلع ووتر فيبر. الكبر كربونيت اللي هو ده يطلع كبر اوكسيد وكربون دايوكسيد. كبر سلفيت يطلع كبر اوكسيد ومعاه سلفر تراي اوكسيد. كبر او الصوديوم بقى او الميتال نايتريت ده الوحيد اللي كان بيبقى مختلف شويه، بيطلع ميتال نايترايت واكسجين ايه؟ جاز. طبعا الوايت صوديوم نايتريت يتفكك او يتحول لصوديوم نايترايت، ده كان لونه يلوش وايت ويطلع اكسجين جاز. ريد ميركوريك اوكسيد ده اللي احنا لسه قايلين عليه اللي هو الميركوريك اوكسيد. طبعا الميركوري HG واكسيد اكسجين، ده المفروض ان هو لونه ايه؟ ريد. اما اجي اعمل له ثيرمال ديكومبوزيشن هيقوم مديني ايه؟ HG. خلاص ده كده كده ميركوري واكسجين يتفكك لميركوري ويطلع مين؟ اكسجين جاز O2. طبعا الميركوري ده حاجه المفروض ان هي ميتال بيبقى مونو اتوميك فمش بتحط حاجه، لكن اي جاز بقى يطلع اكسجين يطلع هيدروجين يطلع نيتروجين داي اتوميك لازم يبقى تحتيه ايه؟ 2. وبالتالي الايكويشن دي هتبقى محتاجه بالانس. ليه؟ عندي ميركوري واحده HG واحده مش محطوط تحتيها حاجه وخرجت واحده، تمام، بس الاكسجين هنا مش مكتوب تحتيها حاجه يعني هي واحده بس خرجت 2، فلازم احط هنا ايه؟ طبعا لما بعمل بالانس بحط قبل الموليكيول 2. كده بقى عندي 2 HG. طبعا انا ما ينفعش احط هنا، ما ينفعش ان انا اغير الموليكيول، انا بزود كميته، لكن انا لو حطيت اي حاجه تحت انا كده غيرته، لكن هنا انا بزود الكميه بس، فعشان ازود بعمل بالانس بحط قبل الايه؟ الموليكيول. طبعا ال2 دي هتزود الاتش جي فلازم كمان ازود ميركوري من هنا، فلازم احط هنا ايه؟ 2. طبعا ده اكسجين، اي جاز بيطلع ايفولفز. فاكرين ازاي بنعمل تيست؟ ازاي بنختبر الجازز دي؟ الاكسجين طبعا بقرب منه بيرنينج ماتش او جلوينج سبلنت، حاجه كده ايه؟ متوهجه، فالاكسجين طبعا بيعمل انكريز ذا جلوينج بيزود التوهج. طب الكربون دايوكسيد كنا ازاي بنختبره؟ باللايم ووتر، ميه جير الكلير. طبعا الكلير لايم ووتر بتتحول لتوربد او ميلكي when carbon dioxide gas passes through it. ماشي كده احنا عملنا ثيرمال ديكومبوزيشن لدول. تعالوا بقى نخش على question 2. بيقول لي write the scientific term for the following statements. The amount of electricity flowing through a cross section of a conductor in 1 second. amount of electricity يعني الكوانتيتي اللي هي الكيو اللي ماشيه فين؟ في ثانيه واحده. كميه التشارجز اللي ماشيه في سكند دي تعتبر الالكتريك كارنت انتنسيتي، قوه الكهرباء. يعني مثلا انا لو جيت قلت عندي 2 كوندكتور سلكين، او جبت كروس سكشن، كلمه كروس سكشن يعني قطاع جزء، ولقيت مثلا في السلك ده في مثلا شويه تشارجز ايكوال 50 كولوم، وهنا التشارجز مثلا اللي ماشيه هنا مثلا حوالي 30. طيب يبقى معنى كده اقول ان قوه الكهرباء هنا اكتر منها؟ لا. افرض بقى دلوقتي ان الكوانتيتي اوف التشارجز دول ماشيين في تايم
حوالي 10 سكند، ودول ماشيين في تايم حوالي 3 سكند. فانا دلوقتي عشان اشوف ان ايتش سكند، طب في الثانيه الواحده هنا مشي كميه التشارجز قد ايه؟ يعني هقسم ال 30 ديفايدد باي 3 هيطلع ان في الثانيه الواحده هيمشي 10 تشارجز، يعني 10 كولوم بير سكند. وهنا لما اعمل 50 ديفايدد 10 عشان اشوف في الثانيه الواحده هيطلع 5، يبقى هنا في 5 كولوم بير سكند. يبقى مين اللي اكتر في الثانيه؟ ده. يبقى انا عشان اشوف الانتنستي قوه الكهرباء بشوف كميه التشارجز اللي ماشيه فين في اليونت تايم في ال1 سكند. يعني دي هيبقى ايه؟ هيبقى electric current intensity. دي ايه؟ قوه الكهرباء. ماشي. تاني حاجه arrangement of metallic elements in descending order of their chemical activity. طبعا احنا يا جماعه رتبنا الميتالز طبعا في السمبل سبستيتيوشن. لما نكون بقى عندنا ميتال واقف لوحده وعايز يتفاعل، الميتالز طبعا اكتف، فالمفروض لما بتلاقي مثلا قدامها اسيد او ووتر او سولت تاني بتشوف طبعا اي كومباوند عندنا بيبقى فيه كاتاين، في حاجه بوزيتيف وفي حاجه نيجاتيف، فالميتال على طول بيبقى عايز يخش مكان البوزيتيف يطلعه، بس هيطلعه امتى؟ لو هو اقوى. طب احنا كنا بنعرف منين اذا كان اقوى ولا اضعف؟ من الكيميكال اكتيفيتي سيريز اللي احنا بقى رتبنا بقى من اول البوتاسيوم، صوديوم، وباريوم، كالسيوم، مغنيسيوم، القصه دي كلها. فبالتالي الترتيب بتاعهم ده اللي هو احنا خدناه بنسميه ايه الترتيب بتاع الميتال؟ اللي هو الكيميكال اكتيفيتي سيريز. كيميكال اكتيفيتي سيريز اللي هي اختصارها طبعا ال CAS. ماشي. نمبر 3 بيقول لك ذا ساينس، ولازم نركز في كل كلمه، في ناس بتشوفها ساينتست مش عارف ازاي. هو ساينس، هو علم that studies اللي بيدرس transmission of hereditary trait from one generation to next by studying similarities and differences between parents of spring. ايه بقى العلم اللي بيدرس ازاي الصفات بتتنقل من البيرنت، من الاباء للابناء؟ طبعا ده برانش اسمه ايه؟ جيناتكس. ومين قلنا الفاوندر اوف هيريديتي؟ مين هو مؤسس العلم بتاع الوراثه ده كله؟ اسمه ايه؟ مندل. يبقى عندنا ايه هو الساينس؟ لما يقول العلم نفسه يبقى اسمه ايه؟ جيناتكس. ماشي. لما يقول لي بقى مين هو الفاوندر اوف هيريديتي، المؤسس بتاع علم الوراثه ده، هنقول مين؟ مندل. طيب بعد كده عندنا جيف ريزون. بيقول لي some circuits have sliding rheostat. احنا بقى خدنا فكره السلايدنج ريوستات دي بقى ان هي ايه؟ حاجه كده كانها زي سلايد، زي زحليقه بتفضل تتزحلق على سلك على طول، اللي هي السلايدنج ريوستات اللي احنا كنا بنعملها برمز كده اهو، وفي سلايدر كده اهو واقف. طبعا ممكن السلايدر ده يجي كده يتحرك يجي هنا، او يتحرك يجي هنا، فبالتالي ممكن استخدمه بقى علشان يعمل ايه؟ ان مثلا لو الكهرباء ماشيه كده وهو جبته هنا، فالكهرباء هتكمل كده مثلا في الطريق ده، فبالتالي دي رخامه، دي يا جدعان رخامه. فبالتالي كل ما بتزيد كل ما ايه؟ الانتنستي قوه الكهرباء بتقل، وبالتالي البوتنشال ديفرنس بيقل. طيب ولو جبت السلايدر هنا فالكهرباء هتمشي مش هتعدي في الرخامه، فالانتنستي هتبقى ايه؟ عاليه، قوه الكهرباء هتبقى عاليه، وبالتالي البوتنشال ديفرنس برضو هيبقى عالي. يعني انا اقدر استخدم السلايدنج ريست عشان اتحكم، اعمل كنترول في ايه؟ في الالكتريك كارنت انتنستي، وكمان في البوتنشال ديفرنس. يبقى هنا لما يقول لي some circuits have sliding rheostat هقول لي بقى to control. ولازم نركز جدا الفرق ما بين الريوستات والاوميتر. الاوميتر بيميجر بيقيس، لكن ده بيكنترول. كنترول the current intensity and ايه؟ and potential difference in different parts of circuit. طبعا في اجزاء ايه؟ مختلفه من السيركت، بس اهم حاجه اقول ان هو بيكنترول، بيتحكم في الكرنت انتنستي والبوتنشال ديفرنس. ماشي. نمبر 2 ionic compounds react faster than covalent compounds. الحاجات الايونيك بتتفاعل اسرع من الكوفالنت. طبعا اتفقنا الفاكتورز affecting speed of chemical reactions. كان عندنا 4 factors: nature of reactant,
طبيعه الحاجات اللي بتتفاعل، ودي خدنا فيها حاجتين. اول واحده دي اصلا اللي هي الكايند اوف بوندنج، نوع البوندز اللي مرتبطه، وكمان السيرفيس اريا. السيرفيس اريا دي ايه؟ دول الاثنين دول في اول فاكتور اللي هو النيتشر اوف رياكتنت. وخدنا الكونسنتريشن اوف رياكتنت، وبعدين خدنا التمبريتشر اوف رياكشن، وبعدين خدنا ايه؟ الكاتاليست. هنا بقى بنتكلم عن انهي واحد؟ الايونيك كومباوند اللي هي النوع ايه؟ البوندز اللي هي في النيتشر اوف رياكتنت. طبعا قلنا يا جماعه زي مثلا عندنا رياكشن بتاع خدنا اللي هو الصوديوم كلورايد مع السيلفر نيتريت. الحاجات دي كلها قلنا بنحطها الاول فين؟ في ميه، في سوليوشنز. يعني اولا لازم اعمل سوليوشن احطها في ميه، يعني اجيب ملح الطعام ده ال NaCl، لو احنا يا جدعان جبناه كده وحطيته على شويه فلفل اسود مثلا، ده كومباوند ده كومباوند، كده هيتفاعلوا؟ لا، ملح وفلفل اسود كاني عملت ميكتشر، خليط. طب انا عشان اخلي مثلا بقى الحاجات دي تتفاعل لازم احطها الاول في ميه. ليه؟ بيتفككوا على طول لاينز، يتفككوا لاينز، فالاينز يقدروا يتبدلوا، لكن انا لو مش حاططهم في ميه وما تفككوش لاينز مش هيتفاعلوا. فلازم هنا خدوا بالكم يكون سوليوشنز، محاليل. يعني هنا الايونيك كومباوندز ليه بقى بتتفاعل اسرع؟ عشان الايونيك كومباوند بتتفكك لايه؟ لاينز بسرعه. لكن الكوفيلنت لا. الكوفيلنت يعني مثلا لو عندي حاجه زي الكربون دايوكسيد مثلا، ده بقول ان هو كوفيلنت، الكربون مرتبط هنا باكسجين، اكسجين بعمليه شيرنج. طبعا البوند دي قويه جدا، عشان تتكسر محتاجه انرجي كبيره، ودي محتاجه انرجي، يبقى التفاعل مش هيحصل بسرعه. لكن انا لو جبت صوديوم كلورايد NaCl وحطيته يا دوبك في شويه ميه، على طول هيتفكك في الميه الايه؟ Na بوزيتيف وCl نيجاتيف، خلاص اتفكك في ثواني. يبقى فكره الايونيك كومباوند علشان الرياكشن تيكس بليس بتوين ايه؟ ايونز. الايونز على طول بيحصل لها اكستشينج وتتفاعل في ثواني. لكن الكوفيلنت المفروض ان هم ايه؟ بيتفاعلوا، او الرياكشن بيحصل عن طريق الموليكيول، الموليكيول كله كوحده على بعض. ودول طبعا difficult to be ionized in water، صعب جدا ان هي يحصل لها عمليه ايونيزيشن وفكره الايه؟ التفكك. طب من الاخر بقى يا مستر، الاجابه بتاعت السؤال ده الايونيك كومباوند ليه تتفاعل فاستر ذان الكوفيلنت؟ طبعا هقول ليه بقى اهو، هنقول because the reaction of ionic compounds takes place، بيحصل يعني between ايه؟ ions، ما بين الايونز where they dissociate in water، بيتفككوا في الميه، او into ions، بيتفككوا في الميه على طول لايه؟ لايونز. طبعا ولكن الكوفيلنت كومباوند طبعا ايه؟ بقول ان رياكشن تيكس بليس بتوين ايه؟ موليكيولز. ماشي، جميل جدا. نخش يا شباب بقى على question number 3. بيقول لك magnesium replaces copper in its salt solution but the reverse does not occur. يعني المغنيسيوم يقدر يبدل الكبر مع السولت اللي هو في السولت سوليوشن، بس العكس ما ينفعش يحصل. ليه هنا بقى كلمه ريبليس؟ مغنيسيوم هيبدل، يبقى ده كده سمبل سبستيتيوشن. طبعا ده بيحصل على حسب الكيميكال اكتيفيتي سيريز. احنا كده خدنا ان الميتالز بنرتبها في descending order according to their chemical activity. طبعا من اول بقى بوتاسيوم، صوديوم، باريوم، كالسيوم، مغنيسيوم، الومنيوم، زنك، ايرون، تين، ليد، وهيدروجين، وبعدين كبر، وبعدين عندنا سيلفر، ميركوري، وفي سيلفر، وفي بلاتينم، وفي جولد. كل دول كده ايه الترتيب بتاعهم؟ لازم نكون حافظينهم. فلما يجي يقول لي مغنيسيوم وكبر، احنا خدنا الايكويشن دي ان الام جي لو حطيته على الكبر سلفيت سوليوشن، طبعا لازم يكون في شكل ده سوليوشن ميه، يعني دايب في ميه عشان الايونز تبقى متفككه. المغنيسيوم يقدر يطلع الكبر، يقول له يلا يا كبر اطلع بره عشان انا اقوى منك، وياخد مكانه، يطلع MgSO4 ويطلع الكبر لوحده Cu ويحصل له بريسبتيت، وده طبعا عباره عن ريد بريسبتيت. المغنيسيوم يقدر يعمل ليه؟ because magnesium precedes the copper، فوقيه او lies above copper in chemical activity series. طب العكس يقدر يحصل؟ يعني الكبر ده لو انا حطيته في مغنيسيوم سلفيت سوليوشن يقدر يطلع المغنيسيوم وياخد مكانه؟ لا. ليه؟ عشان الكبر تحت المغنيسيوم، اللي فوق اقوى يقدر يطلع اللي تحت، لكن اللي تحت ما يقدرش يطلع ايه؟ اللي فوقيه.
عشان كده هنا لما يقول لي ليه المغنيسيوم replaces copper in its salt solution but reverse don't occur، اقول because magnesium lies above copper او precedes copper اي حاجه in chemical activity series so it is a stronger or more active than a copper while طبعا the reverse doesn't occur because copper lies below تحت الهيدروجين تحت المغنيسيوم in chemical activity series. نيجي نخش للسؤال اللي بعده بيقول لك explain the method of connecting the cells through the following figure عشان نقدر نفسر طبعا الطريقه بتاعت التوصيل بتاعت الخلايا في في الفولوينج فيجر. هنا جايب لي فيجر كده، جايب لي فوق اي ام اف اللي هي الالكتروموتيف فورس، وواضح ان ده ستريت لاين خارج من الاوريجن بوينت وطالع لفوق، وهنا المفروض طبعا بيكون في النمبر اوف سيلز. واضح هنا ان كل لما بيزيد النمبر اوف سيلز ده كمان بيزيد، ده كده علامه الدايركت كنا بناخدها. طيب انهي بقى طريقه توصيل اللي هو كل لما بيزيد عدد السيلز كل لما الالكتروموتيف فورس بتزيد؟ يعني كنا بناخد كده طريقتين، في سيريز كونكشن وفي باراليل. هي السيريز بقى اللي احنا كنا بنوصل جنب بعض البوزيتيف مع النيجاتيف والبوزيتيف مع النيجاتيف والبوزيتيف مع النيجاتيف، دي كل لما نحط بطاريات زياده او سيلز زياده كل لما قوتهم بتزيد، فبالتالي هي دي اللي فيها دايركت ريليشن، يبقى ده اكيد بيتكلم على السيريز كونكشن. طيب هنا الاي ام اف وده كده ستريت لاين باراليل للاكسس اللي تحت دوت، ده معناه ان الحاجه اللي فوق دي بتفضل كونستانت. يعني هنا برضو المفروض يكون في النمبر اوف سيلز كل ما بتزيد برضو الاي ام اف ثابته، وده طريقه الباراليل اللي هي عشان الالكتروموتيف فورس بتاعت السيلز المفروض او بتاعت الباتري whose cells are connected in parallel equal E1 equal electromotive force of only one cell. يعني انا لو جبت واحده طبعا وصلتها بشكل باراليل كده اهو واحده ثانيه معاها واحده ثالثه، طبعا دول كلهم كده متوصلين، البوزيتيف كله مع البوزيتيف والنيجاتيف كله مع النيجاتيف، كل دول كاننا موصل واحده بس. فانا مهما اقعد ازود 5 10 20 برضه مش هيزيد الاي ام اف، مش هيزيد الالكتروموتيف فورس بتاعه الباتري. فكلمه طبعا باتري هي كانها مجموعه سيلز، كل واحده لوحدها اسمها سيل، كلهم على بعض وات ايفر بقى هم 10 15 200 كلهم على بعض بسميهم باتري واحده. فدي اكيد اللي هي طريقه الباراليل. لكن دي اللي هي المفروض لو انا جبت واحده اهو واحده طبعا هنا لقيت السيريس هنا ده بوزيتيف وده نيجاتيف، طبعا البوزيتيف ده متوصل بالنيجاتيف دي، والبوزيتيف ده طبعا دي نيجاتيف، والبوزيتيف ده متوصل بالنيجاتيف وهكذا. فالمفروض دي كده سيريس كونكشن، دي كده اللي هي اللي هي الباراليل كونكشن. تمام، تعال نخش على السؤال اللي بعده. بيقول لي calculate the electromotive force in the opposite electrical circuit. عايز احسب الالكتروموتيف فورس بتاعت بتاعت الباتري. طيب طبعا هنا الفولتميتر متوصل زي ما كنا بنقول فوق بقى، اجي ابص هنا الاقي ان التو سيلز دول ادي بوزيتيف وده نيجاتيف، طبعا الخط الطويل ده البوزيتيف والقصير النيجاتيف، وده بوزيتيف وده نيجاتيف. البوزيتيف متوصل مع النيجاتيف يبقى دول متوصلين مع بعض سيريس، ودول نفس الفكره الطويل مع القصير يبقى ده كده سيريس. طب ابص دول مع بعض البوزيتيف ماسك في البوزيتيف يبقى دول باراليل ودول باراليل، طبعا هنا خلاص يبقى انا هاخد يا قوه دول يا دول او دول. يعني المفروض خلاص دي 2 و2 يعني 4. طب ما هو دول لا، ما هو دول باراليل دول، خلاص انا باخد قوه بس اتنين فيهم بس اللي هم اللي متوصلين مع بعض السيريز، دول 2 دول 4 ودول 4 فولت، فبالتالي هاخد واحده فيهم. يبقى هنا دول كلهم هقول ان الالكتروموتيف فورس اوف باتري ايكوال 4 فولت، 4 بس. يعني انا دلوقتي لو عندي بقى كذا سيريز خلاص السيريز كلهم بجمعهم، الباراليل خلاص ولا كاني شايفه، هو مش هيفيد اي حاجه، مش هيزود اي حاجه الباراليل ده. ماشي، نخش على question number 3. choose the correct answer by shading on the letter that indicates the answer. لازم هنا خدوا بالكم يا جماعه ان احنا نقعد نعمل shading، نقعد نضلل على التشويس اللي احنا هنختاره.
calcitonin is secreted by ايه؟ الكالسيتونين هرمون ده بينزل منين؟ احنا كان عندنا طبعا خدنا فيه يعتبر 6 جلاندز اللي هم البيتيوتري جلاند، وعندنا الثايرويد جلاند، وفي عندنا التو ادرينال جلاند، وفي عندنا البنكرياس جلاند، وطبعا السيكشوال جلاند كان فيه 2، في التستس في الميل وفي الاوفرز في الفيميل. طيب مين اللي كان بينزل الكالسيتونين؟ اللي هو الثايرويد، الغده الدرقيه اللي موجوده فين في الرقبه، دي كانت بتنزل 2 هرمونز، الثايروكسين هرمون وده اللي كان مسؤول عن الفود اسيميليشن، حرق الاكل. نلاقي مثلا واحد ما شاء الله بياكل كتير جدا بس ما يبانش عليه، رفيع، على طول الاكل بيتحرق بسبب الثايروكسين هرمون. واحد بقى مجرد ما ياكل حاجه بسيطه تلاقي ايه؟ تلاقي تخن، فده الثايروكسين هرمون برده ايه؟ مش شغال كويس شويه معاه. طيب فاحنا هنا مين اللي بينزل الكالسيتونين؟ هو الثايرويد جلاند. هنقعد بقى نضلل كده اهو نلونها. ده اول ايه؟ حاجه. طيب نخش على question number 2. The reaction Cl2 plus 2E هيديني 2Cl represents the process of ايه؟ oxidation reduction decomposition substitution. تعالوا بقى اقول لكم يا جماعه على طريقه جامده جدا نحل بيها كل المسائل بتاعه الاكسيديشن والريدكشن، عشان الموضوع ده ايه؟ ملخبط لناس كتيره قوي. احنا خدنا للاكسيديشن والريدكشن في 2 methods، طريقتين، في او 2 concept، في تراديشنال وفي الكترونيك. التراديشنال خلاص تقليدي، اكسجين، الاقي اكسجين زاد اوكسيديشن، اكسجين قل ريدكشن، تمام. الالكترونيك بقى طبعا كنا بناخد ان الميتالز لما بتعمل لوز اللي فيها او دي كده بتعمل ايه؟ لوز الكترون، يبقى دي اوكسيديشن وبيتحولوا لبوزيتيف ايون. النون ميتالز طبعا بيعملوا جين للالكترون، فكده بتحصل لهم عمليه ايه؟ ريدكشن. طيب جميل، بصوا بقى اللي هينسى اكيد بقى لما نيجي نرسم رسمه زي دي واقول 0 بوزيتيف 1 بوزيتيف 2 بوزيتيف 3 بوزيتيف 4، وهنا مثلا نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 نيجاتيف 3 نيجاتيف 4، لو احنا يا جماعه ماشيين في اتجاه البوزيتيف الزياده ده كده اهو، يبقى كده دي عمليه اوكسيديشن. طيب لو انا ماشي في الاتجاه بتاع النيجاتيف او بتاع النقص ده كده عمليه ريدكشن. فبالتالي لما يجيب لي اي ايكويشن زي دي هعمل ايه؟ هبص على الاليمنت الاولاني اللي هو مديهوني، فوقيه هنا اي تشارج؟ لا، يبقى احط زيرو. ما فيهوش حاجه يبقى احط ايه؟ زيرو. لو هو اليمنت كده Cl2 H2 ميتال اي حاجه لوحدها كده يبقى ايه؟ هتبقى المفروض زيرو. طيب اتحول بقى ايه؟ المفروض ان هو بلس 2 الكترونز، ده خد ايه؟ الكترون، ده المفروض ان هو عمليه جين، فالمفروض ان هو هيبقى 2Cl ايه؟ خدوا بالكم نيجاتيف، لان ده هياخد ايه؟ الكترون، فالمفروض ان هو خد الكترون، فالمفروض ان هو اصلا في الايكويشن دي تتعدل يتحط فيها نيجاتيف، يبقى هو كان زيرو وبقى بنيجاتيف، يبقى معنى كده ان هو حصل له عمليه ايه؟ ريدكشن. واحنا برضو قلناها اللي بيعمل جين اللي بياخد الكترون ده ريدكشن، اللي بيعمل لوز. طب انا لو لقيت الالكترون دي في البرودكت بره يبقى ده كده خسر، يبقى دي كده اوكسيديشن. طب اللي خد الالكترون، يعني لما احط الاليمنت وجنبيه الكترون يبقى ده عمل جين، فعمليه الجين هو بياخد الكترون بياخد نيجاتيف، فعشان كده بيمشي في اتجاه النيجاتيف ريدكشن، تمام. طيب فبالتالي هنا الCl يعتبر حصل له عمليه ايه؟ ريدكشن. نظلل كده اهو، زي في ايكويشنز كتير قوي بتجي لنا بشكل مثلا السمبل سبستيتيوشن. يعني مثلا لما الايكويشن يجيب لي مثلا يقول لي عندنا Mg بلس HCl يقوم مديني MgCl2 بلس هيدروجين جاز، ويعمل لي بالانس يحط لي هنا طبعا ايه؟ 2، ويقول لي هنا مين هو الاكسدايزنج ايجنت ومين الريديوسنج ايجنت. همشي بنفس الكونسبت دوت، وركزوا بقى، اي اليمنت يا جماعه لوحده احطه فوقيه زيرو. اي كومباوند الاولاني بوزيتيف الثاني نيجاتيف، ده ايه؟ كومباوند الاولاني بوزيتيف الثاني نيجاتيف، ده ايه؟ اليمنت واقف لوحده بزيرو، ماشي. وبعد كده ابتدي امسك كل اتوم لوحدها حصل لها ايه؟ اتوم او ايون. يعني انا عندي المغنيسيوم كان زيرو، اما راح هنا بقى بوزيتيف اهو، من زيرو لبوزيتيف، يبقى من زيرو لبوزيتيف كده حصل له اوكسيديشن، واللي بيحصل له اوكسيديشن يبقى هو ريديوسنج ايجنت. طبعا الايجنت هو عكس البروسيس، يعني اللي بيحصل له اوكسيديشن يبقى هو ريديوسنج ايجنت، يبقى المغنيسيوم ده هو الريديوسنج ايجنت اللي عندي.
وحصل له عمليه اوكسيديشن. طيب امسك الاتش البوزيتيف، ناخد بالنا انا همسك كل حاجه لوحدها. الاتش البوزيتيف هي هنا كانت بوزيتيف، ولما طلعت هناك ايه ده؟ بقت زيرو، يبقى كانت بوزيتيف ورجعت في الاتجاه الزيرو، يبقى كده حصل لها ريدكشن. يبقى خدوا بالكم الاتش البوزيتيف دي هي دي الاوكسيدايزنج ايجنت عشان حصل لها عمليه ريدكشن. طب السي ال النيجاتيف ما حصلوش حاجه، ليه؟ هو هنا نيجاتيف وراح هنا برضو بقى نيجاتيف، يعني هو فضل زي ما هو، ما حصلوش اي حاجه. طبعا هنا المغنيسيوم خدوا بالكم، طبعا المفروض ان هنا التشارج دي بتمثل الفالنس، يعني هو داي فالنت المفروض تبقى بوزيتيف 2، يعني كان 0 بقى بوزيتيف 2. الاتش هنا كان بوزيتيف 1 وبقى 0. السي ال نيجاتيف وهنا نيجاتيف 1، ما حصلوش اي حاجه. عشان لما يجي يسالني ويقول لي مين هو الاوكسيدايزنج ايجنت، ما ينفعش اقول اتش سي ال، مش الكومباوند كله، لا الاتش البوزيتيف دي اللي حصل لها عمليه ريدكشن. طيب فبالتالي على طول الحاجات اللي في الرياكتنت هم دول يا جماعه اللي بيبقى فيهم اوكسيدايزنج وريديوسنج ايجنت. ما حدش يقول مثلا اتش 2، لا الاتش البوزيتيف هو ده اللي حصل له اللي حصل له عمليه ريدكشن، مش الاتش 2، مش ده اللي نقص، ده المفروض ان هو اللي اتحول لزيرو، فده اللي حصل له عمليه ريدكشن. يبقى هنا في الايكويشن دي الام جي هو الريديوسنج ايجنت والاتش البوزيتيف هي الاوكسيدايزنج ايجنت. تمام، تعالوا نخش على question number 3. When copper fillings is added to diluted hydrochloric acid A is formed. طبعا هنا لما اجي افكر كوبر واحطه على HCl، طبعا ده element وده compound، ده واحد لوحده وده compound، يبقى على طول ده simple substitution. اشوف ده اقوى اصلا من ده ولا لا، هيقدر يطرده ويطلعه بره وياخد مكانه ولا لا. ايه ده؟ طب ما الكبر ده له هيدروجين، هو اصلا اضعف من الهيدروجين في الكيميكال اكتيفيتي سيريز، هيقدر يتفاعل يقدر يطلعه وياخد اللي معاه؟ مش هيقدر. يبقى في الرياكشن ده طبعا مش هيحصل حاجه، فبالتالي no reaction occurs، مفيش اي حاجه هتحصل. خلاص. لو كان بقى مغنيسيوم حاجه فوق الهيدروجين كان طبعا طلعت الهيدروجين ده وطردته زي الكلب لوحده بره، لكن هنا اكيد الكبر مش هيقدر يعمل كده مع الهيدروجين. الهيدروجين يقول له انت عبيط ولا ايه؟ ما ينفعش، ما يصحش الكلام دوت، ده انت كبر يعني. المهم خلاص، فده طبعا كده خلصنا التشوز. تعالوا نخش على الكويستشن اللي بعديه، بيقول لي extract the odd word out in each of the following، هنخرج الحاجه المختلفه. اولا بيقول لي nature of reactant، ولازم نقرا ونركز في كل كلمه. nature of reactant طبيعه الحاجات اللي بتتفاعل، ماشي، ده طبعا من الفاكتورز affecting speed of reaction. concentration of product، هنا البرودكت دي هي اللي فيها الخدعه. ليه؟ علشان احنا لما كنا بناخد الفاكتورز الحاجات كلها كانت بتاثر على المواد اللي انا بحطها، مش الحاجات اللي بتطلع. انا مالي انا بالبرودكت، انا بالتالي انا بجيب الحاجات اللي تتفاعل، هي دي اللي ممكن تتفاعل بسرعه او ببطء، اللي هم مين؟ الرياكتنت. يعني كنا بناخد نيتشر اوف رياكتنت الحاجات اللي بتتفاعل، كونسنتريشن اوف رياكتنت تركيز الحاجات اللي انا بفعلها اللي هحطهم الاول على بعض، طبعا التمبريتشر بتاع الرياكشن عموما، والكاتاليست. فهنا مفيش اصلا عندنا كونسنتريشن اوف برودكت. طب هنا رياكشن تمبريتشر تمام، الكونسنتريشن اوف رياكتنت دي صح، لكن دي اللي مش معانا عشان احنا ما ملناش دعوه بالبرودكت. يبقى هنا الكونسنتريشن اوف برودكت هي دي اللي هتبقى اود. ماشي. question number 2 امبير، اوميتر، فولتميتر، اميتر. طيب هنا مين بقى الحاجه الاود؟ الامبير ده ميجرنج يونت بتاعت الكرنت انتنسيتي. اوميتر لا ده ميجرنج ديفايس، ده جهاز بيقيس الريزيستنس. فولتميتر ده برضو جهاز بيقيس البوتنشال ديفرنس. اميتر ده جهاز بيقيس الكرنت انتنسيتي. خلاص يبقى اكيد الامبير هي دي الاود وورد، ولازم نقوم كاتبين هنا ادي امبير، وهنا طبعا قلنا مين هنكتب بقى الكونسنتريشن بتاعت مين؟ بتاعت البرودكت. ماشي. نيجي نخش على question number 3. detached ear loops, soft hair, curly hair, wide eyes. دي كلها تريت، صفات في الهيومن. طبعا كنا بناخد برضو ان most او some of الهيومن traits، بعض صفات الانسان برضو المفروض ان هي depends معتمده على البرنسبل اوف complete dominance اللي عملها مين؟ اللي عملها مندل. يعني طبعا قال لك الساينتفك ايديا، فكر العلميه بتاعت بعض التريتس اللي في الهيومن هي معتمده على البرنسبل اوف كومبليت دومينانس،
ان في دومينانت وفي ريسيسيف تريت. طيب الديتاجد اير لوب والسوفت هير كيرلي هير وايد ايز. طبعا الديتاجد اير لوب دي يعني اللي هي ايه؟ اللي هي مش لازقه، يعني الثانيه اسمها اتاجد اير لوب، لا الديتاجد دي اللي هي الفري قصده، يعني دي كلمه ديتاجد اير لوب قصده الفري، فدي كانت دومينانت. السوفت هير الشعر الناعم ده لا ده كان ريسيسيف. يبقى دول عكس بعض، اكيد واحده منهم. كيرلي هير دي دومينانت، وايد ايز دي دومينانت، يبقى اكيد ده دي ودي ودي دول دومينانت، اكيد السوفت هير ده هو ايه؟ هو الريسيسيف، يبقى اكيد هو ده الحاجه ايه؟ الاو. يبقى ادي السوفت هير. ماشي، نخش على answer the following question. explain on genetic basis. طبعا احنا يعني ايه explain on genetic basis؟ هنوضح بقى بالقواعد بتاعه الايه؟ الجيناتكس، علوم الوراثه، ازاي نطلع الاوف سبرينج الافراد الجديده من البيرنت. طيب طبعا هنا في اي مساله من دول انا اهم حاجه عندي ان انا اطلع الجينوتايب بتاع البيرنت. ايه الجينوتايب ده؟ الجين ستراكشر، اللي هو ايه برضو؟ اللي هو بقى الليترز، الرموز السيمبلز، الحاجات اللي احنا هنستخدمها بتوع مين؟ بتوع البيرنتس. طيب فمبدئيا قال لي the result of crossing two pea plants one of which is tall stemmed. واحد tall stem، طبعا التول ستيم دي dominant. ماشي، بس اي dominant لازم اعرف اذا كانت بيور ولا هايبريد، دي حاجه اساسيه، لازم اعرف اذا كانت ايه؟ بيور ولا هايبريد. عشان الدومينانت دي ممكن اقول ان هي اكيد اي تريد بيبقى بتاثر بتو فاكتورز، واحد جاي من الفاذر والتاني جاي منين؟ من المذر. يعني ممكن يكون هو بيور فيبقى تي كابيتال تي كابيتال ده الجينوتايب بتاعه، طب ما هو ممكن برضه يكون تول بس هايبريد وتي كابيتال تي سمول. فلازم في المساله يقول لي او يديني حاجه تعرفني اذا كان هو بيور ولا هايبريد. ماشي، اند بيور ده هو خلاص قال لي كده كده تول ستيم وايه بيور، بس هو كده وفر عليا. واذر از شورت ستيم، خلاص كده كده ده الريسيسيف، باخد نفس الليتر بتاع الدوميننت بس سمول. illustrating the genetic composition of the resulting generation. خلاص طبعا ادي عندي اول بيرنت هو بيور دوميننت تي كابيتال تي كابيتال، هيعمل كروسنج، هقوم عامل اكس كده مع الثاني اللي هو ايه؟ اللي هو شورت ستيم تي سمول تي سمول. دول مين البيرنتس؟ اقوم كاتب بي نقطه كده اهو. اول ستيب بيحصل طبعا segregation during formation of gametes. يعني احنا عارفين ان الميل جاميت او الفيميل جاميت، الجاميت طبعا بيتكونوا نتيجه الميوتيك ديفيجن او الميوزس، فبيبقى فيهم هاف النمبر اوف كروموزومز، نص العدد. يعني بيعدي على كل صفه مثلا من صفات الانسان ياخد ايه؟ ياخد فاكتور واحد او جين واحد من كل تريت. نفس الفكره مثلا في البلانت، البولينج جرين مثلا الميل جاميت بيعدي على كل صفه في البلانت ياخد ايه؟ فاكتور واحد بس. فعشان كده التو فاكتورز دول لازم يتفصلوا، عشان الجاميت هيبقى شايل يا ده يا ده، واحد من الاثنين، فبيحصل segregation للتو فاكتورز during formation of gametes. نفس الفكره هنا، ده لو هفترض ان هو فيميل، طبعا اي واحد ميل او فيميل مش هتفرق، بيحصل segregation، التي سمول تتفرق عن التي سمول، وبعد كده يحصل الثيرد ستيب، الخطوه الثالثه اللي هي الفيرتلايزيشن، والفيرتلايزيشن بيحصل اجريجيشن. خلاص الميل جاميت يجي يعمل فيوجن مع الفيميل جاميت عشان يديني الزيجوت. فبالتالي ممكن هنا بقى في احتمالات ان الميل جاميت، طب ما ممكن يكون شايل الفاكتور ده، ممكن ودول مثلا الفيميل جاميت يعمل فيوجن مع الفيميل جاميت اللي شايل ده، يبقى ممكن تي كابيتال مع تي سمول او تي كابيتال تي سمول. طب ما ممكن الميل جاميت او الجاميت اللي شايل الفاكتور ده ما يعملش مع ده، ياخد التاني. فكلها probabilities، احتماليات، يعني ممكن ده او اخده مع ده، ولازم نبقى عاملين بنظام، يعني اخد الاولاني مره مع ده ومره مع ده. خلاص خدت ده مع الاثنين، امسك بقى، طب ما اقول ممكن الميل جاميت يكون شايل ده اصلا مش ده، فده مره مع ده تي كابيتال تي سمول، وممكن ده مره مع ده تي كابيتال تي سمول. ايه ده؟ ده طلع كله تي كابيتال تي سمول تي كابيتال تي سمول تي كابيتال تي سمول. طبعا لما يكون عندي اي تريت فيها تو جينز، ناخد بالنا كل حرف لوحده اسمه جين، ده اسمه جين او فاكتور وده اسمه جين او فاكتور، والدومينانت جين ده طبعا بتاع التول دومينيتس اوفر الريسيسيف، ده بيكسب ده، فده يقدر يظهر صفته. يعني هيطلع لي 100% طبعا عشان كلهم تي كابيتال تي سمول، فاكيد هيطلعوا كلهم تول ستيم.
بي بلانت، وكلهم ايه بقى؟ بيور ولا هايبريد؟ طبعا هنا لما يكون عندي تو ديفرنت جينز يبقى اكيد دول ايه؟ هايبريد. وطبعا احنا عارفين بقى في الحوارات بتاعه الجيناتكس دي هم كان عندنا 3 احتمالات مفيش غيرهم. مفيش غيرهم 3 احتمالات اللي هم زي ايه مثلا؟ اهو ان يكون عندي واحد بيور دومينانت مع واحد ريسيسيف، او يكون عندي 2 هايبريد دومينانت اللي هو كانه السكند جنريشن، او الاحتمال الثالث ان يكون واحد هايبريد وواحد ريسيسيف. فلازم نبقى حافظين خلاص كده كده مجرد ما الاقي بيور دومينانت اكيد كل الانديفيدوالز هتطلع ايه؟ هتطلع دومينانت، بس هنا هيطلعوا ايه؟ هايبريد. يعني هنا كانت النتيجه 100% المفروض ايه؟ تول هايبريد. طيب هنا لما يحصل بقى سيلف بولينيشن ما بين هايبريد بلانت، طبعا هيطلع دي اللي طلعت ب 75% و25، يعني هيطلع تي كابيتال ده مع ده، وبعدين تي كابيتال مع تي سمول، وبعدين تي سمول مع وتي كابيتال. الكابيتال برضه بيتكتب الاول، وتي سمول وتي سمول. لو ناخد بالنا هنا كان ده كله المفروض ان هو تول يعني 75%، وده طبعا كان شورت اللي هو كام؟ 25%. وبالتالي لو قال لي عايز الريشيو ما بين الدومينانت والريسيسيف 75 و25، طب لو هنا قال لي عايز ريشيو ما بين هايبريد وبيور، ده بيور وده بيور، لكن دول هايبريد، يبقى لو قال لي بيور وهايبريد ساعتها تطلع 50-50. لو قال لي دومينانت وريسيسيف يبقى 75 و25. ده الاحتمال الثاني. اخر احتمال ان انا يكون عندي واحد هايبريد والتاني ايه؟ والتاني ريسيسيف. ساعتها هيطلع ايه؟ هيطلع هاخد ده مع ده يبقى تي كابيتال تي سمول، وده مع ده تي كابيتال تي سمول، وتي سمول تي سمول، تي سمول مع تي سمول. يبقى دلوقتي لقينا ايه؟ لقينا ان الاثنين دول هيطلعوا تول يعني 50% تول، ودول هيطلعوا ايه؟ هيطلعوا شورت، و50% برضو ايه؟ شورت، وبرضو دول بيور وهايبرد برضو 50-50. يعني يا جدعان هي النسب كده اهو، واحد بيور دومينانت 100% ايه؟ دومينانت. هنا عندي 2 هايبرد 75-25، واحد هايبرد وواحد ريسيسيف، خلاص 50-50. ممكن احيانا في مسائل يجي يسال عن الاوف سبرينج الافراد اللي هيجوا، خلاص، او ممكن ايه بيسال عن ده، وبالتالي ايه انا المفروض اعرف ده عشان اجيب ده. وممكن العكس، ممكن هو يجيب لي الريزلت لما يجي يقول لي 50-50 تول و50 شورت، يبقى اكيد هيطلع واحد هايبرد دومينانت والتاني ايه؟ ريسيسيف. خلاص هي مفيش غير دي، هم الثلاثه دول يا جدعان مفيش غيرهم في المسائل بتاعت الجيناتكس. خلاص. طيب تعالوا بقى نشوف المساله دي. بيقول لي calculate the time required for passing electric charge of 24 coulombs to a conductor. The current intensity pass through ايه؟ 2 امبير. طبعا هنا بقى يا جماعه عندنا ايه؟ القوانين بتاعه ليسون 1 في يونت 2، وفي بقى عندنا هرم كده جميل احنا مش هنحتاجه في المساله دي، بس برضو عشان الناس تشوف كده اهو. قمه الهرم احط فيه الورك دان، هنا في طوبتين، هيبقى في عندنا هنا البوتنشال ديفرنس والكوانتيتي، هنا في 3 طوبات، هيبقى في النص الانتنستي، والمثلث اللي هو معاه بوتنشال ديفرنس بنحط الريزيستنس، وهنا طبعا بنحط الايه؟ التايم. يبقى انا عندي كده كاني 3 مثلثات، في اللي هو القانون بتاع الورك دان والبوتنشال ديفرنس والكوانتيتي، وفي مثلث تاني ده كانه بتاع اومز لو اللي هو ريزيستنس ايكوال الفي اوفر الاي، والقانون الثالث بتاع الانتنستي ايكوال الكوانتيتي اوف تشارجز، وهنا ايه؟ التايم. طيب هو بقى عايز ايه؟ عايز التايم. خلاص اقوم كاتب كده منظم تي ايكوال كويستشن مارك، وخلاص قال لي طبعا ادي الالكتريك تشارجز 24 كولوم، طبعا من اليونت كمان اعرف ان هو قصده كده الكوانتيتي 24، وكمان الكرنت انتنستي قال لك ايه؟ الانتنستي ايكوال 2 امبير. خلاص يبقى انا المفروض عايز التايم، خلاص اخبيه، يبقى اعمل الكوانتيتي ديفايدد مين؟ الانتنستي. طبعا يبقى اكتب كده التايم ايكوال quantity divided by current intensity. الكوانتيتي المفروض ان هي 24 والانتنسيتي طبعا ب 2، يبقى 24 divided 2 ايكوال كام؟ 12. طبعا انا جبت تايم لازم اكتب الميجرنج يونت بالايه؟ بالسكند. خلاص يا شباب. نخش على question number 4. بيقول لي put true or false in front of the following statement.
طيب اول حاجه in dynamo light energy is converted into electrical energy. ايه ده اللي احنا شفناه ده؟ داينامو لايت؟ لا ما فيهوش لايت خالص، بيتحول لالكتريك. لا احنا قلنا فكره الداينامو دي يا جماعه ان هي ان احنا اصلا الجنريتور المولد الكهربي او الداينامو فكرته ان احنا بنكون جايبين ماجنت مغناطيس اهو، والمفروض ان بيبقى فيه ماني جريد كويلز، فيه اسلاك كتيره جدا جدا جدا. الاسلاك دي مثلا ده لو سلك مثلا المفروض هو ايه هيعدي ويخترق كده جوه الماجنت، هيعدي ما بين التو بولز كده اهو. المفروض كده كده ان الكوندكتور فيه الكتريك تشارج بس واقفه. انا بقى لو جيت حركته جوه المagnetic فيلد في المجال المغناطيسي، قوه المغناطيس بقى هي اللي بتخلي الالكترونز تبتدي ايه مع الحركه لازم احرك، فبالتالي الالكترونز تبتدي يحصل لها فلو، ولما يحصل فلو اوف الكترونز الالكترونز تمشي، ده اسمه الكتريك كارنت. طيب فعشان كده لازم نحرك، يعني عشان كده قلنا الداينامو هو بيحول الميكانيكال او الكاينيتيك انرجي لايه؟ لالكتريكال انرجي، اكيد مش لايت، يبقى اكيد اول واحده هتطلع فولز. ماشي. طيب question 2 بيقول لك an ohmmeter is used to measure the electric resistance. صح، في electric circuit الاوميتر بيقيس، صح، بيقيس الالكتريك ايه؟ ريزيستنس. دي كلام معقول جميل. لو قال لي بقى الريوستات بتعمل كنترول ومش بتتحكم في ريزيستنس، بتتحكم في الانتنستي قوه الكهرباء والبوتنشال ديفرنس. ماشي. question number 3 most metal sulfate decompose into metal oxide and carbon dioxide. لا ده احنا قلنا حتى الحاجات دي جايه من اسمه، يعني metal sulfate يدينا السلفر تراي اوكسايد SO3. طب لو كان كربونات هو اللي بيديني كربون دايوكسيد، لكن سلفيت يديني ايه؟ سلفر تراي اوكسايد، يبقى اكيد دي غلط. وطبعا هيدروكسايد كان بيدي ووتر فيبر، قلنا على طول حاجه فيها هيدرو دي ميه. ماشي. نخش على بي، بيقول لي mention the importance of each of the following oxidase enzyme. الاكسيديز انزيم ده اللي كان سكريتد من السويت بوتيتو، من البطاطا. طيب ده كان بيعمل ايه؟ ده بقى مهم عشان هو acts as a catalyst. ده قلنا في عندنا رياكشنز كده بتاعت ميه الاكسجين اللي هي مين؟ اللي هي الهيدروجين بروكسيد، لو تفتكروا كده H2O2. المفروض ده لما كنا بنحط المنجنيز دايوكسيد، منجنيز، افتكروا منجنيز مش مغنيسيوم، بالمانجا، افتكروها بالمانجا، فكان بيتفكك لميه واكسجين جاز، بس طبعا كنا بنعمل هنا بالانس، نحط هنا 2 ونحط هنا ايه 2. كنا بنحط ممكن المنجنيز دايوكسيد، فاصلا ماده الهيدروجين بروكسيد دي تبقى موجوده في الصيدليات ميه اكسجين، مجرد لو فتحتها هتتفكك لوحدها لوتر واكسجين، بس بتاخد وقت. انا بقى لو حطيت المنجنيز دايوكسيد ده في ثواني الاقي ايه؟ فككها وطلع هيدروجين، طلع ووتر وطلع اكسجين جاز. ممكن بدل المنجنيز دايوكسيد اقوم حاطط حته بطاطا اهو، ادي الهيدروجين بروكسيد، احط حته سويت بوتيتو، يقوم منزل اوكسيديز انزيم. ده بقول ان هو it acts as a catalyst that increases the speed of decomposition، بيسرع التفكك of hydrogen peroxide into water and oxygen gas. بس لازم اقول ان هو ايه؟ it acts as a catalyst. عمل ايه الكاتاليست دوت؟ that increases the speed of decomposition، التفكك of مين بقى؟ of hydrogen peroxide، of hydrogen peroxide او H2O2 اللي هي الماده دي، نكتب هيدروجين بروكسيد into water and oxygen، H2O وايه كمان؟ و O2. دي كده وظيفه الاوكسيديز انزيم. طبعا ممكن اقول كمان ان هو سكريتد باي سويت بوتيتو. ماشي. بعد كده عندنا كالسيتونين هرمون. كالسيتونين ده قلنا جايه من كلمه ايه؟ كالسيوم. ايوه، ده برضو بينزل منين؟ كان لسه قايلينه، ده اللي كان بينزل منين؟ من الثيرويد جلاند، الغده الدرقيه، عشان خاطر يقدر يعمل ايه بقى؟ يعمل كنترول ذا ليفل اوف كالسيوم ان ذا بلاد، يتحكم في نسبه الكالسيوم اللي في الدم واللي فين؟ اللي في الجسم. يبقى عندنا الكالسيتونين هرمون ده بيعمل ايه؟ بيقوم عامل اهو it controls
the level of calcium in the blood. بيتحكم في كمية الكالسيوم اللي في البلاد أو في الإيه اللي في الجسم يعني. طيب alternating current، قلنا ال alternating current في عندنا طبعا نوعين من الالكتريك current، في direct و alternating. الدايركت ده اللي هو ايه؟ الدايركت ده اللي جاي من الدراي سيل او الباتري من الالكتروكيميكال سيلز. حلو. وده قلنا بنستخدمه في الالكتروبليتنج، بندهن بيه شويه معادن. لكن الالترنيتنج ده اللي جاي من الجنريتور او من الداينامو، ده بنستخدمه في ايه؟ في كل حاجه في حياتنا. طبعا ده used in، هو ده اللي بينور لنا الشوارع والبيوت، lighting houses and streets، والشوارع. وكمان بيعمل and operating، وبيعمل operating وبيشغل operating ب electrical appliance، بيقدر يشغل الأجهزة الإلكترونية. ده بالنسبة لمين؟ للالترنيتنج كارنت. ماشي. بعد كده هنعمل comparison، عايزني اقارن ما بين الاكسيديشن والريدكشن in terms of definition. طيب الديفينيشن بتاع الاكسيديشن والريدكشن احنا قلنا خدنا في تو كونسبتس، في تراديشنال وفي الكترونيك. هو محدد لي مش محدد، يبقى انا هكتب الاثنين عشان ابقى ضامن الدنيا. قلنا اوكسيديشن لو احنا بناخد بالتراديشنال طريقه تقليديه يبقى اكسجين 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 وهيدروجين. في كلمه اوكسيديشن بقول ان هي ايه؟ المفروض بروسيس او chemical reaction in which oxygen percentage او amount of oxygen طبعا ايه؟ increase. الاكسجين percentage هيحصل لها increase. الاكسيديشن الاكسجين بيزيد، or الهيدروجين يحصل له decrease. طيب في الريدكشن العكس، يبقى الاكسجين هو اللي هيحصل له decrease والهيدروجين هو اللي يحصل له ايه؟ increase. نفس الكلام، it is a process او chemical reaction in which the amount of oxygen decreases او the percentage of oxygen decreases and hydrogen ايه؟ او or hydrogen increases. ده traditional. طب electronic هتكلم بقى مين لوز ومين جين. طبعا لوز او اللي فيها لوز دي اوكسيديشن، يبقى الاكسيديشن بقول ان هي substance ذات او هي يعتبر a chemical process in which metals، وطبعا الميتالز هم اللي كانوا بيحصل لهم ايه؟ oxidation، او in which substance loses an electron or more. دي حاجة بتعمل loses an electron or more during chemical reaction. حاجة بتعمل lose. طب في الريدكشن بقول إن هي process in which the atom gains electron or more during chemical reaction. يبقى عملية الريدكشن حاجة بتعمل gain electron or more during chemical reaction. وكنا بناخد طبعا ان الاكسيديشن والريدكشن هم ار تو كونكرنت بروسيس، عمليتين متلازمتين، عشان اكيد النمبر اوف لوست الكترونز during اوكسيديشن، اكيد عدد الالكترونز للميتال مثلا هيعمل لها لوز equal to number of gained electrons during a reduction process. طيب ده اول حاجه. تاني حاجة عايزنا نعمل comparison ما بين الجيناتيك traits والacquired traits in terms of definition and give one example of each. أول حاجة إيه الديفينيشن بتاع الجيناتيك traits أو الهيريديتري traits، سواء قال لي جيناتيك أو hereditary، هي traits that are transmitted from generation to another. صفات بتتنقل من جيل لجيل، من البيرنت للأوفسبرينج. طيب يبقى دي traits بقول إن هي transmitted حاجة، طبعا إحنا لازم نكتبها كلها. traits transmitted او transferred بتتنقل from ايه؟ generation to another. لكن الاكوايرد لا، هي traits that aren't، حاجات مش بتتنقل، aren't transmitted from generation to another. وقلنا كمان يبقى دي aren't او aren't transmitted، دي ما بتتنقلش من جيل لجيل. خلاص؟ طيب ايه بقى الاكزامبلز؟ خدنا طبعا الجيناتيك تريتس دي زي ايه؟ البلاد جروب، فصيله الدم، النمبر اوف فينجرز، الهير كلر، الاي كلر، طبعا اللينس، كل الحاجات اللي فين؟ اللي في الجسم. اي حاجه بقى ايه نكتبها. الاكوايرد بقى الحاجات اللي احنا بنتعلمها، learning of swimming، speaking language، مثلا learning of walking in children،
كل الحاجات دي بتبقى ايه؟ acquired traits، حاجات الاطفال او الحاجات اللي بتاخدها طبعا بايه؟ بنكتسبها من البيئه، بنتعلمها. لكن الجينيتك تريتس دي طبعا تريتس ترانسميتد، بتتنقل من جيل لجيل. كده الاسئله انتهت. بيبقى عندك زي ما قلنا مسوده تقدر تعمل فيها اي درافت انت عايزه، خلاص. وبالتالي يبقى احنا كده ورينا شكل الامتحان. الامتحان هيبقى فيه سبيسز الحمد لله ان احنا نكتب، وطبعا لازم نبقى منظمين، نكتب برضو الى حد ما احتياطي بخط صغير كده جميل، عشان الناس اللي بتصحح تقدر ان هي ايه؟ تشوف وتدي درجات للناس الملتزمه. اتمنى ان انا اكون فدتكم بالفيديو الجميل وحلينا الامتحان، ونكون استفدنا وفهمنا بكل الحاجات اللي احنا مش عارفينها. كان معاكم مستر عمر عرابي. طبعا اتمنى ان احنا نعمل شير وسبسكرايب كده للبيج بتاعت او القناه بتاعتنا على اليوتيوب، وصفحه دكتور عمر عرابي على الفيسبوك. اتمنى ان انا اكون فدتكم، واشوفكم ان شاء الله في مراجعه لثالثه اعدادي جامده جدا جدا جدا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.